برشا سالوني علاش عامل الحملة ذي على المغرب وش بيك، مش مجرد حمله، مجرد خمسة اربع حلقات باش ننتقل لدولة اخرى، معناتها مش مشكل. اما هو نوضح لكم علاش. اولا، ما عنديش الشرف نتعامل مع دولة متبعة مع الكيان الصهيوني. باش تقول لي الشعب شنو مدخله، ذي حاجة نتاع حكومه. انا توقعت من المغاربة اللي باش يخرجوا انتفاضة على الاقل بعد القرار، لقيتهم ترى موافقين، يحبوا اصلا. ما عندي حتى علاقة تربطني بهم تو. وماهمش خواتي، لا خوات لا شيء. C'est bon، تم طرحكم نهار كامل هما المغرب والمغرب ونحن والمليك. ها عطيتكم بالارقام خويا، هاي حتى بعد الثورة وتكب ساعدنا في تونس خير منكم بالارقام. هذه منظمات دوليه، مش ارقام خارجه من عندكم عند المليك، هذه منظمات محايدة تحكم. وريتكم فيديوهات كيفاش نسبه الدعاره ونسبه السيدا وكل. ما عندي حتى شرف نتعامل معاكم اول حاجه، وقشتلكم صحيح ومازلت باش نقشتلكم باش.